أول أحداث الفيلم بتبدأ بنول وهو بيتكلم عن خيانة حصلت له من زمن بعيد لما خانته كائنات السيمبيوت وحبسوه في المكان اللي هو فيه، وإن مفتاح حريته اسمه الكودكس، وإن موجود مع واحد من السيمبيوت في واحد من العوالم، وبيطلب نول من كائناته المتوحشة إن هم يبحثوا في أركان الكون عن المفتاح، لأن بمجرد ما هيلاقوه هيبدأ إنه يبيد كل الكواكب الحية، وساعتها هينتقم من السيمبيوت وبيوعد نول كائناته بالحياة الأبدية بعدها، وبيفتح لهم فجوة زمنية بيخرجوا من خلالها. وبعدها بتنقلنا الأحداث لكوكب الأرض علشان نشوف إيدي وهو قاعد بيتكلم عن المخلوقات الفضائية مع عامل بار، علشان فجأة بتظهر فجوة زمنية وإيدي بيتسحب فيها وينتقل لنفس المكان مع عامل بار تاني، بس فينوم بيتحكم في تصرفات إيدي علشان بيكون عايز يسكر وبيتصرف تصرفات غريبة، علشان بعدها إيدي يسمع في الأخبار إن الشرطة بتبحث عنه علشان تستجوبه بعد موت المحقق باتريك، وساعتها بيفهم إيدي إنه متهم بقتل المحقق باتريك وإنه حاليا بقى مطارد. وبنفهم من كلام إيدي مع فينوم إنهم حاليا في المكسيك، بس ساعتها فينوم بيشوف قدامه نسخة من تمثال الحرية وبيبلغ إيدي إنه عايز يزوره في يوم من الأيام، بس إيدي بيكون مهتم إنه يثبت براءته. بس لما إيدي بيمشي في الشارع بيسمع صوت استغاثة وبيقرر إنه يروح ناحية مصدر الصوت، وإيدي لما بيقتحم المكان بيلاقيه عبارة عن سجن لمجموعة من الكلاب، علشان بعدها يدخل عليه مجموعة من الخارجين عن القانون وبيسألوه عن سبب وجوده في المكان ده، وإيدي بيحذرهم من كائن عايش جواه وإنه لو خرج هياكل رؤوسهم كلهم. فالمجرم بيستهزأ بكلامه لأن إيدي بيأمره إن هما يخلوا سبيل الكلاب، فساعتها المجرم هيبدأ إنه يجرح إيدي بالخنجر علشان إيدي يضربه برجله ضربة قوية جدا، وبعدها بيبدأ إيدي يتحول في شكل فينوم وبيبدأ يفتح عليهم أقفاص الكلاب علشان تبدأ الكلاب تهاجمهم، وبعدها بيبدأ فينوم إنه يتغذى على رؤوسهم علشان بعدها يظهر مخلوق من المخلوقات اللي بتخدم نول، وبعدها بيظهر الجنرال وساعتها هيبدأ إنه يستجوب عامل البار عن إيدي. وعامل البار كل اللي بيقوله له إن إيدي كان بيتكلم مع نفسه وبيعمل تصرفات غريبة علشان بعدها يأمر الجنرال باعتقاله. وبعدها بتنقلنا الأحداث للقاعدة 51 العسكرية اللي هيتم غلقها نهائيا خلال 3 أيام، ودكتورة باين بتكون موجودة في القاعدة أثناء أمر الإغلاق، وبعدها بتروح على المنطقة 55 اللي بيكون فيها مشروع إبروم لاحتواء ودراسة السيمبيوت، والدكتورة بتقابل الجنرال علشان بعدها فريق البحث يستلم عينة من السيمبيوت بتاعت فينوم اللي لقوها في المكسيك. وبعدها دكتورة باين والجنرال بيستجوبوا تيدي اللي بيكون حامل نوع من السيمبيوت ويبدأوا يسألوه عن سبب وجود السيمبيوت على كوكب الأرض، فتيدي بيقول لهم إنهم موجودين هنا علشان كوكب الأرض ملاذ آمن بالنسبة لهم، وبيقول لهم تيدي إن في كائنات فضائية حاليا بتبحث عنهم وإنهم لما هيلاقوهم هيموتوا كلهم وكوكب الأرض هيتدمر. فبتسأله دكتورة باين عن سبب هروب السيمبيوت، فبيكلمها عن نول واللي ناوي يعمله. وفي الوقت ده إيدي كان متعلق على طيارة مسافرة لمدينة نيويورك، بس مش بيكون مستحمل ضغط الهواء ولا برد الجو علشان ساعتها هيتحول في شكل فينوم، وساعتها كائن نول بيقدر يحدد مكانهم عن طريق المفتاح اللي بيكون موجود في جسم فينوم، وبيبدأ الكائن انه يهاجم فينوم، وفينوم بيقدر انه يتخلص منه عن طريق محركات الطيارة، وساعتها بيقرر فينوم انه يختفي، وايدي مش بيقدر يستحمل قوة الهواء فبيقع من على ظهر الطيارة، ومش بيكون فاهم فينوم عمل كده ليه. بس قبل ما يقع على الارض فينوم بيقدر انه ينقذه لما بيتحول لباراشوت علشان ايدي ينزل على الارض من خلاله. وفي الوقت ده بتظهر لنا عيلة ماشية على الطريق وكانوا في اتجاههم للمنطقة 51 علشان الاب مهووس بالكائنات الفضائية وعنده فضول انه يشوف واحد منهم، علشان وهم ماشيين تقع عليهم اجزاء من جسم الكائن الفضائي، بس مش بيهتموا علشان أجزاء الكائن الفضائي تبدأ إنها تتجمع من جديد. ولما بينزل إيدي على الأرض بيكون عايز يعرف قصة الكائن اللي هجم عليهم على الطيارة، وساعتها فينوم بيبلغه إن اللي هجم عليهم مخلوق من مخلوقات زينوفاج، وإن المخلوقات دي صيدت السيمبيوت، وإنها بالشكل ده اكتشفت مكانهم على كوكب الأرض، وإن أكيد في مخلوقات تانية هتيجي وراهم، وده لأن السيمبيوت انقلبوا على نول وسجنوه، وبيبلغوا إن نول بيدور على المفتاح اللي هيقدر من خلاله إنه يخرج من سجنه، وان المخلوقات دي هتفضل تطاردهم علشان يلاقوا المفتاح، وانهم بيقدروا ان هم يحددوا مكان المفتاح بمجرد ما السيمبيوت بيتحول لشكله الحقيقي. وفينوم بيقول له اذا واحد فيهم مات المفتاح هيموت معاه، علشان ايدي وهو ماشي في الصحراء بيلاقي حصان علشان بمجرد ما بيلمسه بيتحول حصان سريع جدا. وفي الوقت ده الجنرال كان واقف بيتكلم مع الدكتورة، وبيبان ان موقف الجنرال عدائي جدا في رأيه عن السيمبيوت وشايفهم انهم اعدائه، على عكس رأي الدكتورة اللي بتكون متعاطفة معاهم وشايفاهم كائنات مش مؤذية، علشان بعدها ضابط بيبلغ الجنرال إن في شهود شافوا شخص بينط من فوق طيارة
الجنرال بيفهم انه ايدي، فبيبدأ انه يطارده وبيضربه بطلقة بتفصل السيمبيوت منه. وساعتها الجنرال بيأمر الجنود انهم يقتلوا ايدي ويقبضوا على السيمبيوت، وبتبدأ المطاردة تحت المية، وايدي بيقتل جندي من الجيش، والفينوم بيحاول انه يهرب من قبضة العساكر، فبيتحول في شكل سمكة وبعدها بيتحول في ضفدع. وقبل ما ايدي يقع من المنحدر فينوم بيدخل جسمه وبيتحول علشان ايدي ما يموتش. وساعتها الكائن الفضائي بيقدر انه يحدد مكانهم، وبيبدأ جنود الجيش ان هم يهاجموا الكائن الفضائي، بس بيقدر انه يتخلص منهم بكل سهولة. وساعتها الجنرال بيبلغ الدكتورة باللي حصل وان في كائن غريب هجم على جنوده، علشان بعدها الدكتورة تروح لتيد علشان تستفسر منه عن اللي بيحصل. وبتبلغه الدكتورة ان الكائن اللي اتكلم عنه قبل كده موجود وانه قتل جنود من الجيش. وساعتها بيتحول تيد قدامها وبيبدأ انه يتكلم معاها، وبيقول لها ان نول بيدور على فينوم لانه الوحيد اللي معاه المفتاح، وانه لو لقاه ساعتها هتكون النهاية، لان نول هيدمر الجميع بما فيهم كوكب البني ادمين. ولما الجنرال بيسأله ازاي يقدروا يوقفوا كائنات نول، السيمبيوت بيبلغوا انه مش هيقدر انه يوقفهم، وبيبلغوا ان لو فينوم وايدي احياء فمعنى ذلك ان المفتاح موجود، واذا مات واحد فيهم فمعنى ذلك ان المفتاح هيموت معاه. وساعتها بيقرر الجنرال انه يتخلص من المفتاح عن طريق انه يتخلص من ايدي او السيمبيوت، بس الدكتورة بتكون معترضة على اللي ناوي يعمله الجنرال، علشان بعدها ايدي يقابل عيلة مارتن بالصدفة على الطريق اللي كانت رايحة المنطقة 51 بالصدفة. ومارتن وعيلته بيرحبوا بايدي، وبيقول لهم ايدي انه كان ناوي انه يسافر لمدينة نيويورك، وبيعرضوا عليه المساعدة وانهم ممكن يوصلوه لمدينة فيجاس لانهم في طريقهم من المنطقة 51 قبل ما يتم اغلاقها، لان حلمهم انهم يشوفوا كائن فضائي قبل ما يتم غلق المنشأة للابد. واثناء ما كان ايدي في العربية بتبدأ عيلة مارتن ان هم يغنوا على الطريق، وبيبدأ ايدي انه ينسجم معاهم علشان ابن مارتن يدي لايدي شوكولاتة، وبيقول له انه بيخاف من الفضائيين، فبيضحك عليه ايدي وبيقول له انه ما يخافش لان الكائنات الفضائية ملهاش وجود. ومارتن لما بياخد باله ان ايدي بيتكلم مع نفسه فساعتها بيبرر له ايدي وبيقول له انه كان بيحلم. بس بمجرد ما بيوصل ايدي لفيجاس كاميرات المراقبة بتتعرف عليه، ومارتن بيحاول انه يساعد ايدي وبيديله فلوس وبيودعه وبيمشي. وبعدها فينوم بيتكلم مع ايدي، وايدي بيكون محتاج فلوس علشان يقدر انه يروح لمدينة نيويورك عشان $20 اللي اداها له مارتن مش هتقضي. علشان كده فينوم بيقنعه انه يروح يلعب قمار بالفلوس اللي اخدها من مارتن علشان يبقى معاه فلوس كتير. بس حارس الكازينو بيخرج ايدي قبل ما بيدخل بسبب مظهره وان هدومه مش مناسبة للمكان، علشان كده فينوم بيتحول وبيضرب الحارس. وبعدها ايدي بيسرق بدلة من راجل واقف جنب الكازينو، وبعدها بيدخل الكازينو بكل سهولة. بس فينوم بيخليه يلعب على لعبة القمار بمنتهى السرعة، بس في الاخر بيخسر كل الفلوس اللي معاه. علشان بعدها ايدي يقابل بالصدفة مدام تشين، وبتكون مدام تشين عارفة ان ايدي وفينوم مع بعض، وبتعرض عليه انه يجي معاها للجناح بتاعها، علشان في الوقت ده جندي من الجيش بيبلغ الجنرال انه تم العثور على ايدي عن طريق كاميرات المراقبة وانه حاليا موجود في مدينة فيجاس. ومدام تشين بتطلب من فينوم انه يخرج ويرقص معاها، بس ايدي بيكون خايف من مطاردة الكائن الفضائي لما يتحول، بس فينوم بيكون عايز يلبي رغبة مدام تشين رغم رفض ايدي، علشان بمجرد ما بيتحول الكائن الفضائي بيقدر انه يرصد مكانه. وبيبدأ فينوم انه يرقص مع مدام تشين علشان فجأة يهجم عليه الكائن الفضائي، فبيتحول فينوم لإيدي علشان يشتت الكائن وما يعرفش يمسكه. وساعتها الكائن الفضائي مش بيشوفه، فالكائن الفضائي بيخرج من المكان، بس قوات الجيش في نفس اللحظة بتقتحم المكان وبيضربوا ايدي بطلقة علشان يخرج منه السيمبيوت، وبعدها بيصعقوا ايدي بالكهرباء وبياخدوه في الطيارة وبيمشوا. بس الكائن الفضائي بيفضل يطاردهم وبيدخل معاهم المنشأة. وفي نفس الوقت ده عائلة مارتن بتكون وصلت للمنطقة 51 وبيدخلوا من خلال السياج الحديدي وبيطلعوا على برج عالي علشان يقدروا يكتشفوا المكان كله. ولما بيفوق ايدي بيلاقي تيد بينادي عليه، وبيستغرب ايدي انه لسه عايش علشان يتحول ويكلمه السيمبيوت، وبيطلب منه ان يحمي المفتاح وان في جيش من السيمبيوت موجود في المكان اللي هم فيه، وبيطلب منه انه يحررهم. والجنرال في الوقت ده بيبلغ الدكتورة ان مهمتها انتهت في المختبر، وبيطلب منها انها تروح على بيتها. والجنرال بيضرب ايدي بالنار علشان يموته، علشان فجأة يظهر فينوم في جسم الدكتورة، وبعدها يدخل في جسم ايدي وينقذه قبل ما يموت.
علشان فجأة يظهر المخلوق الفضائي، وتيد بيحاول انه يساعد فينوم وبيطلب منه انه يهرب، بس الكائن بيتمكن انه يقتله. وفينوم هيطلب من الدكتورة انها تحرر كل السمبيوت علشان يبدأ السمبيوت بعد ما بيتحرر انه يدخل اجسام الدكاترة والجنود اللي بتحارب المخلوق الفضائي. وايدي بيحاول انه ينتهز الفرصة علشان يهرب. واخيرا مارتن بيشوف الكائنات الفضائية من البرج اللي هو واقف عليه، وبتفضل عيلة مارتن تنادي على ايدي، وساعتها ايدي هيطلب منهم ان هم يخرجوا من المكان اللي هم فيه لان خطر عليهم. والجنرال بيضرب قذيفة على المخلوق ومعاه السمبيوت، فبيدمر البرج اللي كان عليه عيلة مارتن. فايدي بيساعدهم وبينقذهم، بس القذيفة اللي ضربها الجنرال ما اثرتش في المخلوق. والدكتورة بتحاول تنقذ عيلة مارتن بعربيتها، وساعتها الكائن الفضائي هيبدأ انه يرسل إشارة صوتية، وصوت الإشارة بتخرج السمبيوت من أجسامهم، وبيكون المخلوق نادى على بقية عشيرته علشان يساندوه. وساعتها ايدي بيحاول انه يساعد عيلة مارتن ان هم يهربوا، وبياخد موتوسيكل وبيهرب بيه، وبيتحول لفينوم علشان الكائن يطارده. وبيكون ايدي بيستدرج الكائن الفضائي الفخ علشان قوات الجيش تقدر انها تفجره، بس محاولتهم بتفشل لان الكائنات الفضائية مش بتموت. والجنرال اثناء الدفاع عن واحد من جنوده الكائنات بتطعنه، بس الدكتورة بتقدر انها تنقذه، بس الكائن بيتمكن انه يمسك ايدي وكان خلاص هياكله، بس مارتن بيتمكن انه ينقذه في اخر لحظة، بس ايدي بيكون اتصاب. وساعتها فينوم بيبلغه انه فخور بيه وانه كان حقيقي نفسه يزور نيويورك معاه ويشوف تمثال الحرية. ويبلغوا فينوم ان الكائنات هتفضل توصل على كوكب الارض وانها مش هتنتهي، علشان كده بيقرر ايدي انه يواجههم، بس فينوم بيطرده علشان ينقذ حياته. وبيقرر فينوم انه يضحي بنفسه ويموت. وساعتها الجنرال هيرمي عليهم مادة متفجرة والمكان كله بينفجر، ودكتورة بين بتستخدم آخر سمبيوت معاها علشان تقدر تنقذ بيه صاحبتها. ولما ايدي بيفوق من الغيبوبة بيفضل ينادي على فينوم، بس بيلاقي ضابط من الجيش برتبة كبيرة بيبلغه ان خلاص فينوم انتهى وانه ما يقدرش انه يكلمه تاني. وبيشكر القائد على التضحيات اللي قدمها في سبيل انقاذ الكوكب، وبيبلغه ان سجله اصبح نظيف ويقدر انه يبدأ حياته من الاول علشان تنتهي احداث الفيلم. وايدي بيفتكر كل ذكرياته مع فينوم وبيوعده انه عمره ما هينساه. ولو بتعجبك الملخصات اللي بنقدمها اشترك معانا في القناة وفعل زر الجرس واكتب لنا رأيك في الكومنتات، واشوفكم في ملخصات جديدة. سلام.